bonjour لكل المشاهدين وين ما كنتوا عم تحضرونا بهالبردات. اذا ما عندكم شيء ما تظهروا من بيوتكم، خلوكم نحن هون لنسليكم. انا ما قدرت اجي الصبح بكير لانه كان في كتير ثلج حد البيت، بس هلا انا هون. وبعد شوي كمان عنا what's cooking مع شيف مارون شديد. واليوم عنا بهالبردات محضر منيح مارون، عنا soupe asperges و soupe champignons. ولكن هلا حنوعدكم مع handmade. واليوم بدنا نحضر شيء كثير مهضوم مثل ما شايفين. هيدي poubelle جبتها اخذتها عند الكهربجي. نحن جبنا ال poubelle والغراض من عند librairie معوض جل الديب. okay، هيدي عم نعمل lampe اذا بدكم lampadaire. okay، اخذتها عند الكهربجي، زبط لي اياها، حتى لي douille هون من فوق ومن جوا حطينا لمبة. okay، ومن عند librairie معوض كمان جبنا هال ruban يلي شوي transparent مثل ما شايفين. okay، جبنا قبلة كبيرة من عند توريكيون جونيي، كتير كبيرة. okay، لا نقدر نشتغل. أنا بلشت بال poubelle قبل بوقت، يعني لأنه ما عندي كتير وقت معكم، ولكن لكينا بنجيب ال ruban. منمرقه بال ruban وبهالشكل. نرجع منطلع نرجع okay، كتير هينة قصتنا. بيلزمنا ال ruban، بيلزمنا إبرة كتير كبيرة، بيلزمنا poubelle فضية مهضومة بيلبق لها كل الألوان. فينا نحط هلا نلبق ال ruban حسب اوضتنا، حسب الألوان عنا بالبيت، أو هيدي بتطلع مهضومة ب sitting room. voilà. كتير هينة، بس بدها شوية طولة بال ووقت. كتير هينة عن جد. ولازم ال ruban يكون transparent شوي تا نقدر نقشع الضوء بعدين. هيني كتير. أكيد بنقص شوي، لازم ال ruban يكون طويل تما كل شوي نقعد نغير الخيط. voilà. شفتوا انه ليكو هلا بدها وقت، بس ما كتير وقت كمان. بس ما رح نكتفي بس بال ruban، بدي لزق عليهم قصص مهضومة حسب وين بدنا نحطهم. إذا بأوضة ولاد مثلاً تطلع مهضومة، فينا نلزق عليهم كمان. أنا رح وقف هون. voilà، لازم أكيد كفي وخلص هون، بس جايبة معي من عند librairie معوض هول البولات الملونة، بدي لزقهم بال glue gun على ال poubelle. أول شي voilà. لازم يكونوا ملونين تيكونوا مهضومين. عنا صغار وكبار. كتير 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 هينة وكتير مهضومة. هلأ بتشوفوا ال effet لما نضوي الضوء. لكن منعوز poubelle، لازم نجيب كمان ruban transparent، poubelle أكيد مبخوش. نبلش نلزق، نرجع منشوف وين منعوز، وين في فراغات، نرجع منحط mainly. بعد كم وحدة بدي ارجع ضوي الضوء. تفكها. بدي اطلب من ال chef de plateau نشتي يطفي لي الضوء. هيك بنكون مشاهدينا خلصنا handmade لليوم. انا برجع بشوفكم ب What's Cooking. À tout à l'heure, bye bye. It's time we all reach out for something new.